عليكم. دونك في هذا الكون ان شاء الله غادي ندير واحد الكون تاع الكترومagnétisme دون لو ميليو. الكترومagnétisme دون لو ميليو دونك حنا كنا شفنا في اس 3 وفي اس 2 الالكتروستاتيك ولا الالكترومagnétisme دو لو فيد. كان يكون عندنا مثلا بحال واحد لا شارج، جوج نتاع لي شارج، ثلاثه نتاع لي شارج، كنحسبوا لو شون الكتريك نتاعهم، كنحسبوا ولا يكون عندنا ديستريبيسيون دو شارج سوا سيرفاسيك سوا فوليميك. دونك كيكون غير بوحدو هو في لو فيد وكنحسبوا لو شون ان بوين هنايا. دونك حنايا في هاد لوكا، هاد لو كان تاع الالكتريسيتي ولا في لو كان تاع المغنيتيزم، بحال يكون عندنا واحد السيركوي الكتريك هكا، واحد الكتريك فيه واحد لو كورون، كنحسبوا لو بوتونسيال فيكتور، نحسبوا لو شون ماغنيتيك. ولا يكون عندنا شي سيلندريك فيه واحد الكورو دونسيتي دو كورو فيوليميك، كنحسبوا ثاني هاد لي دو. دونك لا ميم شوز بالنسبه لا شارج الكتريك، كنحسبوا البوتونسيال في و او. هادو هما الحوايج المهمين اللي كنبغيوهم باش نفهموا شنو واقع. دونك في لو ميليو نفس الشيء غادي يوقع، ولكن غادي تختلف بعض الامور وصافي. دونك في لو ميليو مثلا باش نفهموا شنو يوقع في لو ميليو، دونك بعدا نعطيو الاختلاف. في لو فيد كيكون عندك هذيك الحاجه اللي بغيتي تحسب بوحدها في لو فيد. لو ميليو لا، بحال هكا في لو ميليو هنايا مثلا نعتبروا هذا واحد لو ميليو، عندك هنا واحد لاطوم مثلا داير عليه الالكترون، هنا واحد لاطوم داير عليه الالكترون، دونك واحد لو نوايو داير عليه الالكترون، نوايو مثلا هكا. دونك ولو ميليو راه عامر، دونك ما كاينش لو فيد. دونك ملي كتجي تحسب هنايا ما راكش في لو فيد، ماشي تحسب لو شون الكتريك لي بحال هاد لا شارج هنايا. دونك كيوقع كونتريبيسيون تاع توت لي شارج اللي كاينين. الامور شويه معقده، ما غاديش يصلح لك داك الفورماليزم اللي كنا خدامين به في الالكتروستاتيك وفي الالكترومagnétisme. دونك وشنو كيوقع على سبيل المثال باش نفهموا شنو وقع، نفترضوا كاين واحد لوند الكترومagnétique جايه من برا هنايا، من غتدخل في هاد لو ميليو نشوفوا شنو وقع لها. دونك ملي كتدخل في هاد لو ميليو شون اون الكترومagnétique، دونك راه عندنا شون الكتريك وشون ماغنيتيك. دونك لو شون الكتريك نسميوه بي هكا. دونك لو شون الكتريك غادي يتانتيريجا مع لي شارج، ولو شون ماغنيتيك يتانتيريجا مع لي كورو. دونك الكورو الكتريك والكورو الكتريك هو اللي كيجينيرا هنايا بلي بوكل الكتريك. غادي نشوفوا هذا في الشابيتر من ندرسوا الماغنيتيزم الماغنيتوستاتيك دون لي ميليو. دونك هنايا ملي كتدخل لوند الكترومagnétique كيوقع لنا انتراكسيون. حنا نورمالمون نفترضوا بلي الانتراكسيون راه كان ما بين اللي كيوقع الشون الكتريك كيكون مع لا شارج، وماغنيتيك كيكون مع اي. هادشي فوقاش كنا نعرفوه، هادشي في لو فيد. ولكن هنا واش تختلف الامور، يولي لو شون الكتريك نتاعك كيتانتراجا مع واحد الحاجه نسميوها فيكتور دو بولاريزاسيون ولا لو مومون ديبولير، و بي غادي تانتراجا مع لو مومون. هنا لو مومون ديبولير الكتريك، هنا لو مومون ديبولير ماغنيتيك. دونك هذا هو لو نوفو. دونك باش نفهموا لي بروبريتي ماكروسكوبيك نتاع لو ميليو خصنا نفهموا لي بروبريتي ميكروسكوبيك. دونك يوقع لنا واحد لانتراكسيون انرجي دو بوتونسيال نتاع الانتراكسيون غادي نديمونطريوها من بعد، هي اف بي. دونك فيكتور مومون ديبولير في لو شون، وهنايا الانرجي تاع الانتراكسيون ماغنيتيك هي موان مي هو لو مومون ديبولير ماغنيتيك عاوتاني في لو شون. دونك كنشوفوا هنايا اكسبليسيتمون لانتراكسيون اللي كيوقع ما بين لو شون الكتريك والفيكتور دو مومون ديبولير، وما بين لو شون ماغنيتيك والفيكتور دو مومون ديبولير ماغنيتيك. دونك هادو جوج هما دي بروبريتي كيعطيونا هما دي غروندور ميكروسكوبيك، وهادو دي غروندور ماكروسكوبيك. دونك باش نفهموا لي غروندور لا ريبونس ماكروسكوبيك نتاع لو ميليو خصنا نفهموا لي غروندور ميكروسكوبيك. دونك هادو هما اللي غادي يهمونا. دونك قبل ما نمشيو عندهم غادي نشرحوا واحد لانتروداكسيون جينيرال، عاد نمشيو ايتاب بار ايتاب. دونك لو بروميير شوز غادي نبديو بالفيكتور دو بولاريزاسيون تاعنا. دونك ولكن قبل ما نمشيو هنايا غادي نمشيو يعني للشابيتر نتاعنا واحد اللي تهمنا. دونك شابيتر 1
شابيتر 1 يعني l'électrostatique dans le milieu بلا ما نكتبها. دونك اون جينيرال حنايا لي ماتيريو عندنا دو تيب دو ماتيريو ولا نقولوا تروا كاع. عندنا لي ماتيريو كونديكتور وعندنا لي زولون وعندنا بيناتهم لو سيمي كونديكتور. دونك ماتيريو كونديكتور يعني هذا كنسميوه ميتو. سومي كونديكتور حتى هو ميتو، يعني بحال على سبيل المثال السيليسيوم. هذا ما يهمناش بزاف في هاد البارتي نتاعنا، هذا يهم الناس تاع الالكترونيك واللي يديروا لي سومي كونديكتور. غادي نهضروا عليه هذا من بعد ولكن في كود اخر. دونك وعندنا لي زونون. لي زونون حنايا كنسميوهم هنا يا نقولوا ايزولون ولا نقولوا لي ديالكتريك. دونك كنسميوهم لي ديالكتريك. دونك في لو ميتو كيكون عندنا شارج دي شارج ليبر، يعني لي شارج المسؤوله على لا كونديكسيون تاع الالكتريسيتي. كونديكتور بالمفهمه انهم كيكوندويو الالكتريسيتي، ويقدر يكوندويو عاوتاني الناس اللي درسوا ترانسفير تيرميك لي زيليكترون ولا لي شارج هما اللي مسؤولين على كونديكسيون سوا دو الالكتريسيتي سوا دو لا شالور، يعني كونديكسيون سوا الكتريك سوا تيرميك. مي حنايا في هذا الكور كنركزوا على كونديكسيون الكتريك، دونك الكورو الكتريك. دونك ديالكتريك ايزولون، دونك ما عندوش دي شارج ليبر ولكن عنده واحد التيب تاع لي شارج كنسميوهم شارج لي ولا نسميوهم شارج دو بولاريزاسيون. دونك هنايا الا افترضنا مثلا نجيو نرسمو هنايا باش نعرفو شنو هما لي شارج دو بولاريزاسيون، لي شارج لي. دونك الا جينا هنايا رسمنا بحال هكا، نرسمو على سبيل المثال هادي واحد النوايون، هادو لي زيليكترون يدورو عليها، عاوتاني نجيو نديرو هنايا واحد النوايون، هادو لي زيليكترون يدورو عليها، دونك هنا واحد النوايون لي زيليكترون يدورو عليها. دونك نرسموهم هكا ونديرو بحال هادي هي لا نرسمها بكولور اخر باش تبان مليح. دونك هادي هي الاتوم واحد، هادي الاتوم جوج، هادي الاتوم ثلاثة. دونك الا كان عندنا غير لي شارج اللي كاينين هنا في الداخل في لي زاتوم وقليل، كاين غير واحد لاشارج هنا وحده هنا، هذا نسميوه ديالكتريك. علاش؟ لان لي شارج اللي عنده هما لي شارج اللي لاصقين مع النوايو، راهم مدخل في لاطوم. هاد لاطوم ما كتسمح لهمش يتمشاو باش يكوندويو الالكتريسيتي. ولكن في الاكس ملي يكون عندنا ميليو ميتو يعني واحد الماتيريو يعني كونديكتور، كيكون عندنا لي شارج ليبر بزاف هنايا. دونك كاين لي شارج ليبر، دونك ملي كتابليكي واحد ديفيرونس دو بوتونسييل كيكون ساهل على هاد لي شارج يتمشاو، دونك كيوقع كونديكسيون تاع الالكتريسيتي. بلوكا كونترير تاع لي ديالكتريك ولا لي زولون واخا تابليكي واحد ديفيرونس دو بوتونسييل كيكون صعيب، دونك هنا كتحتاج دير شي حوايج اخرين وهادشي ما يهمناش بزاف هنايا. اون فا باس. دونك هنايا غادي نمشيو للبيت القصيد كما يقولوا، نمشيو لما يهمنا كما قلنا باش نعرفوا بروبريتي نتاع الالكتريسيتي دون لو ميليو. خصنا نفهموا واشنو هو واحد، نعرف واحد الكروندور ميكروسكوبيك اللي كيخلينا نفهموا الالكتريسيتي في لو ميليو. دونك هاد لو كروندور دونك هكا لو كومبروندر de le champ du champ électrique dans la matière est basé sur le dipôle, le moment dipolaire, le moment dipolaire. يعني نفهم لو مومون ديبولير كنفهم لو كومبورطمون تاع لو شون، كنفهم لو شون الكتريك في لا ماتير. دونك حنايا كلشي ما يهمنا هو نفهموا لو مومون ديبولير ونشوفوا بي العلاقه نتاعها مع في مع لو بوتونسيال عارفين العلاقه نتاعو مع او. دونك هادشي اللي غادي يهمنا حنايا، كيفاش نكتبوا هذا ونفونكسيون دو هذا باش نحسبوا هذا. هادشي اللي كاين. دونك نفترضوا حنايا عندنا واحد لاطوم هكا،
ناخذ على سبيل المثال ابسط مثال، عندنا غير اتوم وحده ونشوفوا هذا المومو ديبولير شنو كيعني. دونك نفترضوا هاد الاتوم عندها واحد لاشارج هنا بليس وعندها هنا واحد لاشارج موا، دونك ولا نفترضوا كاع كاينين هنا بزاف نتاع لي بليس وبزاف نتاع لي موا. دونك في هاد الحاله السونتر لو سونتر دو لو باريسون تاع لاشارج بليس ولا شارج موا راه كونفوندي، دونك يعني بحال عندنا واحد لا سيميتري. في هاد الحاله بحال عندنا سيميتري سفيريك وعندنا لا شارج نتاعنا توتال راها يعني اتوم هادي نوتر. دونك غادي نجيو هنايا وشنو نديرو، غادي نابليكيو واحد لو شون الكتريك. دونك ابليكينا واحد لو شون الكتريك، هادشي غادي يكوندوي لنا لاش غادي يوقع واحد ديفورماسيون. دونك لا شارج بليس غادي تمشي مع لو شون الكتريك ولا شارج موا تاع الفوق، دونك غادي يوقع لنا واحد ديبلاسمون بحال هكا، غادي تمشي لنا البليس هنا وتمشي لنا الموا هنا. هنا وشنو كنقولوا وقع لنا بولاريزاسيون، وقع لنا بولاريزاسيون دو، يعني وقع لنا بولاريزاسيون دو لاتوم. وهنا من وقعنا بولاريزاسيون بان لنا واحد الفيكتور، واحد لو مومو ديبولير اللي كيمشي من الموا للبليس، هذا بي. دونك لا ريبونس نتاع هاد لو مومو ديبولير مع لو شون الكتريك هي واحد الريبونس اللي راها كي دايره لينيير. دونك هاد بي اللي غادي نسميوه فيكتور دو بولاريزاسيون غادي نلقاوه كيساوي لنا واحد الفا في او. دونك الا جينا نشوفوا هاد ليكواسيون ايتين ايكواسيون لينيير، هاد ليكواسيون هادي اللي كتبت هنا راه ماشي ايكواسيون اون جينيرال، غير باش نفهمونا. دونك اون جينيرال الفا ايت ان تونسور دوردر 2، يعني ايت ان ماتريس اللي عندها 9 لي كومبوزون. ولكن حنايا بالنسبه لي زاتوم اللي راهم سفيريك عندهم واحد الجيومتري سفيريك، يعني عندهم واحد لا سيميتري نتاع لانفاريونس دو روتاسيون، يعني عندهم ميليو من يكون عنده انفاريونس دو روتاسيون كنقولوا عليه ميليو ايزوتروب، كيكون هذا كيتكتب على هذا الشكل وكتكون الفا راه كونستون. ولكن اون جينيرال كاين دي زاتوم اللي سون انيزوتروبيك، دونك الا في داك الميليو ملي كتمشي في هذا الاتجاه ماشي هو هذا الاتجاه ماشي هو هذا الاتجاه، دونك تما هاد لا ريلاسيون ما كتبقاش لينيير، كتولي بلي كومبليكي. Nous, on se limitera seulement au cas où alpha est constante, وكان ليميتيو غادي ندرسو من بعد ما يسمى بلي ديالكتريك بارفي اللي كيكونوا يعني هوموجين لينيير ايزوتروب. دونك هنايا هذه هي معنى لا بولاريزاسيون دو لاتوم كيظهر لنا مومو ديبولير. لا ريلاسيون اونتر فيكتور دو بولاريزاسيون لو شون الكتريك ابليكي اللي جاي من برا، اتونسيون peut-être existe un champ électrique كاين شون الكتريك عندك بزاف تاع لي زاتوم، كاين شون الكتريك انترن، هذا لو شون الكتريك اكسترن اللي جبتو نتا. دونك كاين بارفوا قبل ما تجي تابليكي هذا لو شون الكتريك كان عندك واحد مومو ديبولير دي اكزيست ديجا. هذا المومو ديبولير اكزيست ديجا. نعطيو مثال، نعطيو على سبيل المثال بحال يكون عندك واحد المومو، واحد لاتوم عندها ديجا واحد المومو ديبولير هكا، دونك و ابليكيتي واحد لو شون الكتريك. دونك الا ابليكيتي لو شون الكتريك هكا، هاد المومو ديبولير كيحاول يتبع لو سونس، كتقلب هاد لاتوم كتحاول تتبع لو سونس نتاع لو شون الكتريك ابليكي. هادي غادي نشوفوها دروك واحد شويه، نشوفوها كتسمى بولاريزاسيون دورينتاسيون. دونك هنايا كاين عندنا دو تيب دو ديالكتريك. كيكون عندنا واحد لو تيب نتاع ديالكتريك كنسميوه بولير، اللي كيكون عنده بي ديفيرون دو زيرو، يعني ديجا راه عنده واحد لو مومون ديبولير نتاعو خاص بيرمانون. وعندنا لي ديالكتريك نون بولير ولا نسميوهم ابولير، اللي كيكون عندهم بي تساوي زيرو. قول لي على سبيل المثال، اعطيني مثال. نقول لك بحال في الحاله نتاع الماء H2O، وهنايا نشوفوا CO2. الماء هو كيتكون من جوج هيدروجين، وعندنا هنايا روابط ما بين الاكسجين. دونك الاكسجين هو اللي عنده الموا،
عنده بليس الكترونيغاتيفيتي. دونك هنا عندنا لا شارج بارسيال، هذه تسمى لا شارج غير بارسيال دلتا دلتا. دونك الهيدروجين عندهم شارج بليس بليس. دونك هذه البليس هذه الموا اوتوماتيك اباريسيون تاع المومو دي بولير كيمشي من يجي من الموا للبليس هكا ديزولي. دونك يمانو عندنا دو مومو دي بولير. دونك الا جينا حسبنا هنا لا سوم تاعهم يعني لو مومو دو بولير توتال اللي نبغيو نحسبوه، الا جينا عندنا هنا بي نسميو هذا بي واحد هذا بي جوج، بي واحد زائد بي جوج، نلقاوه يخالف الزيرو، باينه بلي الاتجاهات نتاعهم متخالفين رغم انه يعني لا نورم تاعهم غادي يكون متساوي. فلو كان تاع السي او دو كيكونوا هاد لارونجمون تاع هاد لي زاتوم، كيكون عندك السي في الوسط هنايا وكيكون عندك الاكسجين هنا والاكسجين هنا. دونك كيكونوا دايرين هكا لي زاتوم هكا. دونك السي كتكون عندها لا شارج البلوس ولي زيليكترون عندهم لو موان اكوز الالكترونيغاتيفيتي نتاعهم اللي طالعه. دونك لو مومون دي بولي في هذه الحاله كيجي من الموا للبلوس كيجي داير هكا، والاخر كيجي داير هكا، نسميو هذا بي واحد نسميو هذا بي جوج. دونك الا جينا نحسبو بي توتال نديرو بي واحد بلس بي جوج، نلقاو حتى هذا اون فيكتور طبعا، نلقاو بلي لا سوم تاعهم يكال زيرو لانهم جايين في لي سونس اوبوزي. دونك هنايا هادو على سبيل المثال الا كان عندنا واحد المليون متكون بهاد لي زاتوم سي او 2، هاد لي موليكول تاع سي او 2 سي او 2 سي او 2، نلقاو بلي توتالمون هاد لو ميليو راه ديليكتريك ولكن بولير. فلو كان تاع الماء هو واحد الميليو اللي ديليكتريك، هنايا نون بولير هنايا ديليكتريك بولير، يعني هادشي اللي كاين اختلاف. دونك في الحاله من يكون عندنا ميليو ديليكتريك بولير كيكون عندنا واحد الميزه شنو هي. دونك بحال الا كان عندنا واحد ميليو بولير على سبيل المثال هكا، ميليو بولير يعني لي مومو دي بولير كيكونوا، لا نكتبوهم هكا اون جينيرال، دونك كيكون فيه لي مومو دي بولير دايرين هكا، واحد هكا واحد هكا واحد هكا، المهم راهم عشوائيين، وحده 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 وحده. دونك هنا في هذه الحاله مازال ما نابليكو واحد لو شون الكتريك. دونك ملي نجيو نابليكو واحد لو شون الكتريك شنو كيوقع لهاد لو ميليو، هاد لي مومون دي بولي كيتالينياو كيوليو تابعين، بحال الا ابليكينا شو الكتريك في هذا الاتجاه غادي يوليو تابعينه. دونك هادشي اللي كاين. علاش كيتبعوه؟ لانه عندنا لينيرجي بوتونسيال نتاعهم كتساوي بي او. دونك بي هي هاد لو مومون دي بولير نتاعهم، و او هو لو شون الكتريك اللي ابليكيناه. دونك كيحاولوا ديما اي سيستم فيزيك كيحاول يمينيميزي لينيرجي نتاعو. دونك باش يمينيميزيو هادو لينيرجي عندهم دو بوسيبيليتي، يا يتبعوه يا يجيو في العكس نتاعو، المهم توجور يكونوا باراليل مع لو شون الكتريك. هادشي اللي كاين هنايا. دونك نمشيو دابا لي تيب دو بولاريزاسيون. دونك عندنا 3 تيب دو بولاريزاسيون. عندنا بولاريزاسيون الكترونيك، نكتب غير هكا بولاريزاسيون الكترونيك. بولاريزاسيون الكترونيك كتشبه في المثال اللي عطيتكم قبل، كيكون عندنا هنا لاطوم وفيها موان. دونك لي زيليكترون شنو كيوقع لهم؟ كيديفورما. دونك هادو يعتبرهم غير هما الالكترون، هادي النياج الكترونيك كديفورما كتمشي في واحد الاتجاه. دونك هادي polarisation électrique due au déplacement des électrons et la déformation تاع les nuages électroniques. وهذه بريزونتي تقريبا في كاع لي ميليو، هي اللي دومينون، هذه هي اللي كتكون كاع في لي ميليو. دونك هذه رقم واحد. رقم جوج بولاريزاسيون ايونيك. بولاريزاسيون ايونيك دونك هذه فلو كان تاع تيب بحال كنتو قريتو فيزيك دي ماتيريو، لا الناس مازال ما قراو. دونك كيكون عندنا هنايا بحال واحد الكريستال. دونك الناس اللي راهم يقراو كريستال كيكون عندك كريستال ايونيك. دونك عندك هنايا واحد لا شارج بليس واحد لا شارج، نكتبوها هكا نديروها هذا موان. دونك شارج هنايا موان، شارج هنايا بليس، وراها غادي هكا. دونك نديرو هنا بليس، هنايا هكا موان، دونك هنايا بليس. دونك وشنو كيوقع قبل ما نابليكي شون الكتريك على هاد الميليو، هاد الكريستالان ايونيك؟ دونك شنو كيوقع من نابليكي عليه شون الكتريك؟ شنو يوقع له الا ابليكت مثلا عليه واحد شون الكتريك في هذا الاتجاه هذا؟ دونك لي الا افترضنا باللي هادو هما لي زيليكترون، هادو يعني
نفترضوا هاد الدائره هما لي شارج موا، يعني نسميهم لي كاتيون، هادو لي انيون ولا لي انيون مانيش عارف لو بليس، المهم لي زيون و اللي عندهم لي شارج موا اللي عندهم لي شارج بليس. دونك شنو كيوقع؟ لي شارج موا ديما كيمشيو عكس لو شون الكتريك، غادي يجيو يتجبدوا في هاد الجهه، ولي شارج بليس غادي يتجبدوا في هاد الجهه. دونك هادو بحال ما غاديش يتحركوا، ولا ميم شوز هنايا، هادو غادي يجيو لهاد الجهه، هادو غادي يجيو يمشيو عاوتاني شويه منا. دونك هنايا، دونك وهنايا هادو عاوتاني. دونك كيفاش رسمناهم؟ دونك شنو كيوقع؟ كنلاحظوا باللي هذا ما غاديش يتحرك، كنلاحظوا باللي كيوقع واحد ديفورماسيون. دونك كيوقع لنا ديفورماسيون، يعني لا بوزيسيون تاع هادوك لي زيون كيديفورما. دونك هذاك الكريستال تاعنا كيوقع له واحد ديفورماسيون. وعندنا اخر تيب دو بولاريزاسيون هو بولاريزاسيون دوريونتاسيون، يعني كان عندك لي زاتوم تاعك دايرين هكا. ديجا هذا بولاريزاسيون دوريونتاسيون كيكون فيها ديجا لو مومون دي بولير بيرمانون. دونك يكون عندك واحد البليس هنا واحد الموا هنا، دونك هذا عندك، هذا هو لو مومون دي بولير تاعك غادي هكا، وعندك واحد هنايا غادي هكا موان بلس، وعندك واحد غادي هكا موان بلس. دونك ملي كتابليكي واحد لو شون كيحاولوا يتالينيو معاه، ماشي كاع 100% ولكن كيحاولوا. دونك هنايا كتجي عندك بلس موان بلس موان بلس موان، اوكي لو مومون دي بولي كتاليني. هذه كتسمى اورينتاسيون، بولاريزاسيون دورينتاسيون. هذه الاخرى كاع بولاريزاسيون دو اورينتاسيون. دونك كاين عندنا بولاريزاسيون الكترونيك، قلنا دي او ديفورماسيون دو نياج الكترونيك. عندنا بولاريزاسيون دو ايونيك دي او ديفورماسيون، وعندنا بولاريزاسيون دورينتاسيون. وكاين نوع اخر هو البيزو الكتريك، بيرو الكتريك. هادو ما غاديش ندخلوا فيهم بزاف، هادو شويه افونسي. دونك حنايا هنا هادشي اللي همنا خديناه. دونك هذه واحد لانتروداكسيون جينيرال. دونك حنايا دابا غادي نمشيو لما يهمنا اكثر. دونك ما يهمنا اكثر هو نحسبوا لو شون الكتريك الداخل في واحد الميليو. دونك قبل ما نحسبوا لو شون الكتريك غادي نديروا واحد الفورماليزم ماتيماتيك، نعرفوا ما هي العلاقه، الا نتذكروا شي حوايج تاع